حين نكون في تجربة نفزع ونخاف ونجد أنفسنا وقد انفلتنا من يد الله، سقطنا في الجو، الريح تصفر حولنا، الأشكال التي نراها تدور وتتقلب، ونحن نسقط بلا حول، ونصرخ إلى الله الذي نتصوره قد تركنا، قد رمانا، أفلتنا من قبضته. والله حولنا يسمع ويرى ويراقب ويشجع ويوجه، وهو قريب جدا منا. يسمح بأن نسقط في الأخطار، يدفعنا لنمر في التجارب لنتقوى ونتمرن. إلا إنه إذا تزايدت المخاطر وحاصرتنا، إذا قست التجارب وتعدت قدرتنا بسرعة، يمد يده ويرفعنا على كفه، ثم يرفعنا على منكبيه ويرفعنا إلى الأمام.